القانون نفسه قانون المعاقين يتحدث عن إنشاء مراكز في جميع المحافظات. هذا القانون تقريبا صار 4 سنوات إلى هذه اللحظة لم تقدم الهيئة على فتح مركز من ذوي الاحتياجات الخاصة في إحدى المحافظات الرئيسية. كذلك لما نتحدث عن إعاقة العين الواحدة، احنا في مجلس 2012 في لجنة المعاقين تم الاتفاق، وهذا بالضبط في محضر اللجنة، تم الاتفاق على اعتبار إعاقة العين الواحدة من ضمن جهات الإعاقة، وأخذنا الموافقة من الهيئة، لكن بعد ذلك تفاجأنا أن عدم احتساب المعاق بعين واحدة من ضمن جهات الإعاقة. نتحدث كذلك عن مشكلة كبيرة تكلم عليها السيد قاسم التمار رئيس الهيئة السابق، عندما جاء وقال ان هناك مدعين للإعاقة. احنا الكل يرفض قضية ان هناك شخص غير معاق ويدعي انه معاق، لكن احنا نتطور الشفافية في الامر. لما يجي ويحيل اعداد هائلة كانوا عندهم بطاقة معاق، بعدين قالوا لا نسحب البطاقة انت ليش؟ قال انت مدعي إعاقة. طيب نفترض لما نتحدث عن بلد القانون ودولة القانون، هذا الشخص ما جاكم وقال لكم انا معاق واعطيته شهاده. هذه الامور يجب ان تكون واضحه، ان الشخص ما راح لهيئه الاعاقه قال له انا معاق واعطوه شهاده اعاقه، لا، الشخص جاء حق هيئه الاعاقه وقال لهم انا معاق، والاجراء التالي هو تحويله الى لجنه طبيه تثبت ان عنده اعاقه. يا جاسم التمار، الشهادات اللي قلت انهم مدعين اعاقه، ليش ما حولت اللجان الطبيه هذه للتحقيق؟ بسبب ان هناك